ياكلوني على طولي قرب يستوي التوت، يقبرني على طول مثل دار الفول. رد علينا وخدي مصاصة، لا السلحة سالح لحاله الدراء. وحياة عظام جارتنا انت قمر، امك قمر، اختك قمر. يقطع عمرك شو ثقيل. ايه ثقيل بس قلبي عليل وحياتك. طالب الحلال براس بياع الجلال. يعني بدك تخطبني من اهلي؟ لك ايه بخطبك وبتجوزك كمان. هزيني احسن لي. ابو رعد، شو حكمة اليوم؟ فار حفرة بدبوس لا ترافق ناس تجوز. ايه نعم.